اشياء. اي، انطيهم سوائل. اي. إيه، سوائل دافيه. زين. عوضيه، اذا فوحت الماء تنطي حتى تعوضين هاي السوائل تنزل وهذا تعوضيني. تمام. هذا المحلول كله مال الاوائل. هاي شلون؟ اهم شيء ترى من النظافه، يعني ايديك تغسلين، تفورين للمي، لان هسه هو حتى بالنسبة للاطفال الباقيين.